السلام عليكم l'équipe، عاودنا ولينا لكم ب serveur جديد، serveur shop كما عودناكم ديما. L'équipe، serveur shop راح نوفروا فيه بزاف صوالح، راح يكونوا فيه فعاليات بزاف شابين. اللي حابين يربحوا كريديت، اللي حابين يشرو سكريبتات SAMP وهوستات SAMP، حسابات انستغرام كما تشوفوا حسابات. L'équipe، تلقاو فيه بزاف صوالح، تلقاو فيه كريديت، تلقاو فيه host SAMP، développeur SAMP. L'équipe، الحوايج اللي يخصوكم بزاف تلقاوهم لهنا، كيما حسابات تيك توك، انستغرام، نتفليكس، نيترو، بوستات، كريديت، شحن فري فاير، بوبجي، توكونات، برمجة، سكنات تاع les mods، طوموبيلات. المهم l'équipe، ال serveur راح يكون مختصر الكلام serveur shop في الديسكورد، فيه بزاف صوالح، تلقاو فيه عباد انتيك منا. اللي يحب يشري كش ما يشري، ولا يحب يشري كريديت، ولا يكون عنده صوالح حاب يبيعهم، يدخل نعطولو ال rôle تاعو ويبيع كيما يحب. المهم l'équipe، اوليكم ال serveur تاعنا عاود ولا بلاك شوب، وعندنا كل من الخميس للخميس تقريبا، ماشي ما خميس، نهارين في السمانه، كل نهارين في السمانه كاين giveaway على 200 K، 300 K. ونهار اللي يكون التفاعل ومنا ونشوفو ناشطة كيما هكذا نديرو giveaway على 800 K، 500 K. المهم l'équipe، رابط ال serveur تاع الديسكورد خليه لكم في الوصف وتهلاو طاو. L'équipe، ما تنساش abonner للقناة و partager الفيديو مع صاحبك ولا منا حاب يشري compte فري فاير، ولا حاب يشري mod SAMP، حاب يشري مابينغات game mode، عنده serveur SAMP يحتاج صوالح باش يطورو عنده، حاب يخدم mod، حاب يتعلم برمجة تاع الديسكورد. نبيعو فيه بوتات، نبيعو فيه فيزات باش تفعلو النيترو. المهم كاين بزاف صوالح l'équipe، ما نحرقوش عليكم هادو صوالح، نخلوكم تدخلوا لل serveur وتشوفوا برواحكم. المهم l'équipe، كيما قلت لكم، ما تنساوش نتوما تخلينا abonné، دير j'aime الفيديو، تخلي تعليق باش الفيديو يطلع يوصل لعباد اخرين يمكن يحتاجوا هذا ال serveur. المهم l'équipe، باقيين الهوستات رانا قريب نوفروهم ان شاء الله، و ما عندي ما نزيد لكم خاوتي. سما serveur يهدر على روحه كيما راك تشوفوا من les skins l'équipe، الطوموبيلات. وثاني نديرو لكم سكريبتات مجانية، مثلا مرة على مرة نحط لكم سكريبت مجاني، مرة على مرة نحط لكم فعاليات. المهم l'équipe، نخليكم serveur تاع الديسكورد او في الوصف وطغاونا l'équipe، ماذا بكم تطغاو.